أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. سبحان الله. لا سبحان الله. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله. سبحان الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أيحسب أن لم يره أحد. ما شاء الله. سبحان الله. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة سبحان الله. سبحان الله. أو مسكينا ذا متربة. سبحان الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا
والذين كفروا بآياتهم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم